كاول اللو نا أرشي متن ويم نا هفتي متن نا سلطان نا تسمعنت نا حيلي متن نا تفلاتنت متن كوسخ ليد اللسان مركب بطعم خبيديو ازي مس الساعة للتتحاحز نجر او تاريخ سينما تدقاقي مو ببزحات فيلمتات تسرح تفتينيو نا سسعة بقت على اللوم فيلمتات خزله هم حدش ببزحات سوات كسرحو تلو ببزحات سوات حدش دليت أصيصهم كرأيت تلو مرأي لموديو او زمن زي او عسر حادي كفل زمان بزعبة سسعة كنا العلت لنا لول ستريت لي تغسخا محلاف خبيديو وول ستريت اتي او كتما نيويورك لركب او عالم اتلعابية نا اكسيون عداقا لخونا قودنايو اتو قودنا لعلي عسر شمونتي تريليون دولار لنك اساقسو تكالات لنطفلو قودنايو وول ستريت ولا كوا بطعم بزوحات بسراح بسعري كحالف اللوم لفتنو سبات لركولو بوتا تخونا بو متنقن بحاصير منقد تتقيمهم لسبات بدي لهم أتالي لهم كهفتمو لصعور سبات هم لركو وغن لما نمسف قلسيو أول ستريت كابل الترعايو لسبات نامت تلال تقبارات اتلعابي لبهال بمتن قرشي اتلعابي لبهال كبابي سسايحة مشتي بليون دولار بحادة برني ميدوف لبهال والكسب للتفتسمة لبزوحات سبات نامت تلال تقباريو برني ميدوف ببونزي سكيم لبهال لبزوحات سبات قرشوهم هاو نمو أطرافي غيرا كمل لسالهم يلا والخالق برنامج تلال من قد تطعمو كبابي سسايحة مشتي بليون دولار قرشي اكيو لبعلو لا ترفا لتوم خالو سوات لا جوربره دحر مصنحو لا تالله دحر مصنحو تتحيزو دحار 150 عامتات تفريدو ابيت ماسرتي هيوتو كحلف خيلويو افت بيت ماسرت لهاليغن كافتي لوسدو 65 بليون دولار لقمت قرشي اتي 14 بليون دولار طرحيو كملس خيلو همزه عينت تغبارات للرأيلو بوتايو وول ستريت اول ستريت كابل تغبرو تغبارات كن حدا متالله لسرحو نجر كنال علمريصنا ازي متاللي جوردان بيلفرت يبهال جوردان بيلفرت بالمسرته تكالبيلو او 26 عامته غنا ود 26 عامت لهالي مليونير كون لخاله انتخون 36 عامته لا بيت ماسرته اتيو لكاي 3 عامتات ابيت ماسرته كصنح خيلويو جوردان بيلفرت بتلمسرته تكالبيلو للعل حدا شحنا اكسيون مشاوتي وين بروكرات او تحتيو قصيرو للعل حدا بليون قرشي انقسايسيو اتسو لانقساسلو تكال كن بلاي حقاو منقد بمنبارو دحار لبعلو بجبن حتى تخوينو كسر خيلويو بزعبه زي لسرحو تغبارات افتي لتجبن لفصملو خناتات لنبره كستت خونا بزعبه التعبابيو بزعبه قرش للو املخاختا بزرزر عملكيتو او خل التشحيشو عتي حدا مصحف يصحف اذا اسو لصحفه مصحف ببزحات سوات سلا لتفتيت بزحات استوديوتات لذا مصحف زي لا فيلم غير خانا مسرح مسلات كوسدو تغوايو كازوم سوات زياتهم جن ليوناردو دي كابريو مس وارنر بروس بمخان بحاده خوينهم لذا مصحف زي كوسدو اخو اليوم يوم افت غزا لجوردان بيلفرت لعلى 1 مليون دولار هم لخفلو ينقر دحريو اذا مصحف زي لا فيلم تغيره بطعم عاوي لخونه دايركتور ود نيويورك لخونه دايركتور مارتن سكورسيزي لتي او نيويورك لتفصم تاريخ لتي او نيويورك او وول ستريت لتفصم تاريخ ليوناردو دي كابريو بعلو هم جوردان بيلفرت خوينو لواسالو لبزح اكاديمي اوورد تحاريو لنورا فيلم غيرهم صرحوا اذا فيلم زي ذا وولف اوف وول ستريت تتول او 2013 للتلاوات فيلميا سلام طعنا هبلي كوران تخاتلتي تي بي اس تلفزيون ازي ورقاو لينسيو لما انتي او ورقاو لينسنا بزعبه ذا 2013 للتلاوات بمارتن سكورسيزي دايركت للتغبرت ليوناردو دي كابريو هم حدا جوردان بيلفرت لبحال بطعم هفتام لنورا منسي خوينو لواسال فيلم كنرينا كسام وداتا مدلاونا مسانا كتصنحو يعدمكم انا ملاكويا للو معنتي إذا أخذش 13 للطلعات The Wolf of Wall Street تتول بتعمل عباي هو التاريخاوي ناس ألم كوميدي ناقبن فيلمنا كنري إذا فيلم زيا تاريخ داسيسنا نملس 10 شعنتا 8 شوعات أيام كوزازرا أوروباويان ودي 15 عامة جوردان بيلفرت أو وول ستريت دلالا ستوك ويم أكسيون مشايتي خوينو أو ناي إليف روثشيلد تكال سراح يركب أفت تكال ناي قروا حلافيو مارك هاناز بحال سويو جوردان بتنايتهم تدقاقا من معونتاتن مدحانيتاتن بمتقام هيوتهم ناي ممرح لمد زلوم ناي دلل تنابرا ازيو السحاب اتنا قروا حلافي وهانا ناي حدا ناي اكسيون دلالي ناي هيوت علامه نعرسو قرش متراف طرحيو زبل مخرمس مخرو جوردان بو هيوتو كمرح يجمر خوينغنا او صليم سنو يزبحال وين بلاك ماندي يزبحال دحري ناي 10 شعنت 20 شعنت هم قصاصرا اوروباويان ناي وول ستريت كراش وين ودقت وول ستريت ترايو ليفلت ناي اكسيون عداغا ناي واغا مركز سعيو كاب سرحو يبرر مو اب انفستر سنتر لبحال كاب لونج ايلاند لبحال كفال نو
نيويورك لسرح فترتي مس إنفسترات زرخب تحد اندادلل أكسيون يقصر إتي إنفستر سنتر زبهال تكال أو بيني ستوك ويم أو تحت $5 زتمان أكسيون زلوم تكالات زتكورة بمخانو وحد قرشي زنقساغس جوردان جن أفت تكال 500 نايت زمصو إنفستمنت نوعلو كم زوسد سلاز تنقرو نتزل على ناي مشاوت عينات خالتو تطعيمو أو حد سرقزا بزح قرشك كبي جمر أوزا فيلم زيا للو قصة بحريات اتوم بتواسات الوكلو قصة بحريات ولا كو أونا جوردان أو حق أو هيوتو لقطم وسبات تخونو نقرقن اتشموم بلتوسانا ملكوعو كغير تغيرويو أوزا فيلم زيا كاب للو شموم لي تغيرو قصة بحريات جن حدا نا مارك هانا لبهال ولك أسب شم نركب إذا ولك أسب زي أول ستريت مس جوردان بالفرد بحدا يسرح لنا ورا انت خون لحار بالفتسمو قبان لبيت مع سرتي كاتخي إلويو أوزا فيلم زيا مارك هانا خوينو لواسألنا تواساي أمريكا وتواساي ماتيو ماكناهي مستي بليوناردو دي كابريو لتوكل جوردان بالفرد أو لو قعلو جزا أمسح ساعات أو لو قعلو جزا دارتو دقاقي ملاقع حدا درف مسايا درف اللالة يدرفو إذا نقر زيا ماتيو ماكناهي لتتواسو لك حق زويلو لتكما تكنيك انت تخون قدم قارصا مجمارهم لوينو خوينو هامو لا تلمامده مسرعيو ليوناردو دي كابريو مس مارتن سكورسيزي خوينهم تنقاقيرهم لابزا فيلم زي كتاتي غيرهم وايوم ولا كو ماتيو ماكناهي لوينو لتكملا لتواسو لتكملا تكنيك تنبرت ابز خز غزاغن لسسعه لك توكل لخونت عينت ملكت ويم ناتواسو مرعيا خوينا كتوقع خيلايا جوردان مستي ناي تقبل كايو قرش تشيكن تاريخا نسرحي قديفه مصي مسخك سرحيه زبلو داني ايزو صبوقات محازوت يخونو ما 10 شعن 8 شعن هم قصاصرا اوروباويان برك نيكي كاسكوف تشستر مينغ توبي ويلشن افتل عبيل مندار مكفافل معونتات زخونه براد بونيكي لبهالو هم اوالات خوينوم يقصرو جوردان نخلهم كمي غيرخا بنهار استملو تكنيك تشاوت زبل نجر يسلطنوم نحاده ناي قدم جاراج تطعيمو دما نبيت صحفت تكالو يخفت ابزا فيلم زيا ازي ستراتن اوكمان انت لبهال تكال او لسرحو ملالي اذا عالم زي اذا لنا يونا نقد عالم زي هام چاكا ايو ويم هام برحا ايو انحنا عندنا ابزي چاكا زي هام مرحتينا ويم هام بساينا يلوم حدم بسا اما اخل تتكالهم بخرعات انت سقوم يرينا ابزا فيلم زي اتي ام بسا حق اوي ام بسا انت خون شمو عندنا هندسام لبهاليو بتاع مصبق ملكعو لبهاليو ازي هندسام لبهال ام بسا حاوسو خالوت انسسات لابزا فيلم سلا لتطقامو جن بزحات بزعبا مسل انسسات لتطاوقو كالات لذا فيلم زي تقاومهم بزح عينت سلفتات بزح عينت نتقاومو سلفتات اكايدوم نيروم يوم ابزا فيلم زي كارو عتميتي كسارو عتميتي 50 الى اكل او حق او علم للتقرصو ليخونس بكمبيوتر للتفطروا مسلتات يتكامو اتي ستراتن قدما ناز عبي بيت صحفت ياتيو ابدا فيلم زي بعلت غزا جوردان بيلفرد حما لبهالنا ميديا شفان يليتولو بحق له بتل توهاو نا ميديا شفان مسرت غيرو جوردان بيلفرد كافتل نور تفلاطنت بتعم ببزح اصف تفلاط كخون لخاله انت خون اسو እንደገና لزعدل زي تطايملو جوردان بوانانت لتقامولو لنابره تكنيك بامب اند دامب لبهال عينت تكنيك انت خون حدا اسو كشوط لداليو اسو لوننو بتزواوار لودنو نا ستوك ويم دغنا نا اكسيون عصا دحر هاليو لتعصاسو سبات بلتغانن واغا كقربلهم مو لتي عصاسو ببزحي لك غزو لغبر تكنيكيو اتم سبات ببزح لا غزو بالخدو قصري واغا اتي اكسيون لا وسخه لا خبري خدمو دحر ابلت عامو غزا اسو لت اكسيون اسو مس شطه مس محازو خوينوم لتلنورم اكسيون تمليسوم مشطو اتعداغا بت اكسيون يطلالا امو اساتم والا كوا قرشوم تملسو اتم خالص سبات جن لتي لوصو قرش ليتكو خسيروم لكترفو لغبر تكنيكيو جوردان كافت حلمو وزفلد نلعل عوت بمخانون كابز دليون نلعل قرش سلازلوان بفايتوتن بمعونتاتن استوحات هيوت امنبار يصمد مسحانتي نايدك انستيو ناي وشت خداون ديزاين تجبر ناومي تبهال بعلت حدارون يلاله بعلت جزء تيريسا نزم مسفلتت جوردان نسويتو فاتحو مسنا اومي او 10 شعنته 9 حدن هم قصاصرا اوروباويان مرعاو از كلن تخون بيرو مرمرا فيدرال امريكا مسكومشن لووت ستوك امريكا بحبار خوينوم نتنا جوردان تكال ستراتن اوكمانت مرمراتات خفتلو 10 شعنته 9 جوردان نايتي متعابيتي داني ايزوف زخونه ناي ستيف مادن تكال ناي اكسيون بصحيتات نعداغا او علو بزح اكشوت يغبر اتزعبي
بواننت اتنسو بسرحتنياتات دللت وبيلو زشاوطو تكال دما اب ايد بعلو جوردانن اب ايد محازو داني بمخانو جوردان بزحقاو منقدي اوشتي 3 ساعات راح 22 مليون دولار يخسب اذا دما زبلص اب عين اف بي اي كودو يغبرو نزز فلط جوردان نتناتو مزغب زمرمر زلو ايجنت دينهام بتزواواري مسنا كقربلمو كدللو يفتن دينهام حقኛ بمخانو ስለዚህ ሰመረሉ ግን ጆርዳን ነትገንዘቡ ዘቀምጣሉ መተአማመን ስፍራ ይደሊ ጆርዳን ነትብዘይ ሕጋው መንገድ ዝረኸቦ እርሺ ካብ ኢድ መርመርታ አሜሪካ አርሂቆ ኣብ ስዊዝ ባንክ ብሽም ሓፍተደ ናኦሚ ዝኾነት ኤማ ትበሃል እንግሊዛዊት ሰበይቲ ያቀመጦ እዝን ከገብር ድማ ሓገዝ ጂንጃኩ ሶረል ዝበሃል ናይቲ ባንኪ ሰብ ይጥቀም እቲ እርሺ ናብ ስዊድን ንምውሳድ ድማ ነቶም ናይ አውሮፓ ፓስፖርት ዘለዎም በዓልቲ ገዛ ናይ ተዓርኩ ብራድ ዝኾነት ናይ ስዊዘርላንድን ስሎቬኒያን ዜግነት ዘለዋ ቻንቴልን ስድራን ይጥቀም አዛ ፊልም እዚኣ ጆርዳን ቤልፈርት ብሽም እታ ዘመድ በዓልቲ ገዝኡ ዝኾነት ኤማ ትበሃል እንግሊዛዊት ኣቢሉ ኣብ ስዊዝ ባንክ ቅርሺ ከቀምተሎ ንርኢ ናይ ስዊዘርላንድ ባንክታት ካብ 1700 ሃም ቆጻጽራ አውሮፓውያን ጀሚሩ ብምስጠራውነቶም እዮም ልፍለጡ ለቲ ና ዓማዊሎም ኾነ ዓማዊሎም ኣፍቶም ባንክታት ህንድምንታይ ለኣክል ሃፍተ ቀሚጡ ልብል ነገር ብምስጥር ልክትሓዝ ልገብሩ ባንክታት እዮም ካብና ናዚ ጀርመን ጨፍጨፍቲ ልነበሩ ብጣዕሚ ሓረቲ ልነበሩ ጆኖሳይድ ልፈጸሙ ሰበስልጣን ጀሚሩ ክሳብ አፍሪካ ልነበሩ ብጣዕሚ ክፉኣት ልባህሉ መራሕቲ ልተፈላለዩ ሰባት ኣብኡ ላወሰዱ ብዙሕ ብለይ ሕጋዊ መንገዲ ልረኸብዎ ቅርሺ ልክሕፀወሎም ልገብሩሉ ወይም እንደገና ኣብ ባንክ ለቐምጥሉ ቦታ እዩ ተባሂሉ ስዊዘርላንድ በተደጋጋሚ ሽማ ክለዓል ተሎ ንሰምዕ ኢና ኣብ 2018 ብልወፀ ጽሑፍ መሰረት ኣብ ስዊዘርላንድ ልርከቡ ና ባንኪ ትካላት ልዕሊ 6.5 ትሪልዮን ለኣክል ካብ ካልኦት ሃገራት ልመፀ ሃፍቲ የንቀሳቀሱ እዮም ወይም መቐመጢ መሐብእ ኮይኖም ያገልግሉ እዮም ተባሂሉ ይእመን ዳኒ ኤዞፍ ንጆርዳን ቤልፈርት ሌመን 714 ኪሎ ዝበሃል መድሓኒት ኣምጽዮ እዚ ናይ ማዕወነታት ሁሉ ንጉስ ዝበሃል ማዕወነ እዩ ኢሉ ይነግሮሞ ክልቲኦም ኣብ ገዛ ጆርዳን ኮይኖም ነቲ መድሓኒት ይወስድዎ ነገር ግን ምንም ዓይነት ናይ ማዕዋን ጽዕንቶ ስለ ዘይረኣይሉን ኤክስፓየርድ ገይሩ እዩ ወይም ግዝኡ ሓሊፍዎ እዩ ኢሎም ብምሕሳቦምን ደጋጊሞም ይውሕጥዎ እዘን ትገብሩ ጆርዳን ከፊልዎ ዝሰርሕ ናይ ውልቁ መርማሪ ደው ኢሉ ናይ ገዛ ስልክኻ ብኤፍቢአይ ስለተጠለፈ ተጠንቀቕ ኢሉ ይመኽሮ ጆርዳን ምስቲ ናይ ውልቅ መርማሪ እንተወግዕ እቲ ማዕወን ስርሑ ይጅምር እሞ ጆርዳን ዓርሱ ምቁፅጻር የጸግመሉ እንደምንም ኢሉ መኪንኡ ኣዕንዩ ኣብ ገዝኡ ይበጽሕ ኣብ ገዝኡ ምስ በጽሐ እቲ ከምኡ ብዝወሰዶ ማዕወንን ዓርሱ ዘይቆጻጸር ዳኒ ስልክናው ገዕ ይጸንሐሞ ብኡ ተቆጢዑ ክሳዱ ይሓንቆ ዳኒ ኣብ ጉሮርኡ ስጋ ተወቲፍዎ ይስርነቕ እሞ ጆርዳን ሂወቱ የትርፈሉ ኣቦ ጆርዳን ዝኾነ ማክስ ወዱ ከም ዝእሰር ስለ ዝፈለጠ ምስ ጠበቓ ጆርዳን ኮይኖም ካብዚ ስትራተን ኦክማንት ተሪሕካን ድምፅኻ ኣጥፍእ እንተቢልካን ኣነ ተደራዲረ ብዝተወሰነ ናይ ቅርሺ ቅፅዓት ምንም ዓይነት ናይ ሕጊ ተሓታትነት ከይህልወካ ክገብረካ ይኽእል እየ ይብሎ ጆርዳን ብዚ ተስማዕሚዑ ናፍቲ ትካሉ ኸይዱ ናይ ደሓን ኩኑ መደርኡ ነቶም ሰራሕተኛታቱ ከስምዕ ይጅምር ኮይኑ ግን ካብቲ ዝሪኦ ነገር ምርሓቕ ይኸብዶሞ ጆርዳን ካሊእ መደረ ይገብር ንክትሪእዋ አንጊድና ኣብዚ ደው ክነብል ብዛዕባ ታሪክ እዛ ፊልም እዚ ካበልና ኸዚ እንደገና ብዛዕባ እዛ ፊልም እንነጋገር ስክሪፕት ዛ ፊልም በአሜሪካዊ ጸሐፊ ተረንስ ዊንተር ይተጻሐፉ ተረንስ ዊንተር በዋናነት ኣብ ቴሌቪዥን ልልረአዩ መድላዋት በመጽሐፍ ልፍለጥ እንትኾን ኣብ ታሪክ ካብ ልተረአዩ ኣብ ታሪክ ዓለም ካብ ልተረአዩ ብጣዕሚ ጽቡቕ ልኾነ ና ጽሑፍ ክእለት ካብ ልተረአሎም ና ቴሌቪዥን መድላዋት ተባሂሉ ኩሉ ግዜ ብቁጽሪ ሓደ ልጽራሕ ብና ፊልም ኳሊቲነቱ እንደገና ቁጽሪ ሓደ እዩ ላተባሃለ ካብ ልጽራሕ ና ቴሌቪዥን መድላው ልኾነ ዘ ሶፕራኖስ ልብል ና ቴሌቪዥን ተኸታታሊ ስራሕ ጀሚሩ ኣብ ብዙሓት መድላዋት ጽሑፋት ጽሒፉ እዩ ተረንስ ዊንተር ለዛ ስክሪፕት እዚኣ ክጽሕፍ ተሎ ሃመልዕሊ ልገበሮ ወይም ለዋርሶ ኣብ 2007 ልተለቀ ጆርዳን ቤልፈርት ብዛዕባ ህይወት ታሪኹ ኣመልኪቱ ልጽሓፎ ጽሑፍ እዩ ነይሩ ጆርዳን ቤልፈርት ለዛ ጽሕፍቱ ምስ ጸሓፈ ብጣዕሚ ብዙሓት ስቱድዮታት ለቲ ታሪኹ ክሰርሕዎ ድሌት ሓዲርዎም ለልባዕላቶም ላተናሓንሕሉ ድሕሪ ምጽንሖም ሊዮናርዶ ዲካፕሪዮ ምስ ዋርነር ብሮስ ኮይኑ እዩ ለዛ መጽሓፍ እዚኣ ላ ፊልም ኣዋሪስኻ ና ምስራሕ መሰላት ክገዝኣ ክኢሉ بمداي تواسو أوزا فيلم زي ليوناردو دي كابريو أمريكاوي تواسائي بروديسري لخوانا كافتم أوزا جزازي للو عبيتي كاول بحالو تواساتي منم عينت جزا بحري دفير خانا مسرح فرحي يولوم كاول بحالو تواسات حدا لخوانا ليوناردو دي كابريو هم جوردان بيلفرت خوينو أوزا فيلم زي نوانا جزا بحري تواسو يواسا ليوناردو دي كابريو أو هوليوود كاول اللو كافتم بتعمي من نجاجرت لبحالو سوات انتو خوان ولا كو حدا سوات لولك أو هيوتو لالعلو لوقسوة تخونو هالو سوات جن
ለማሕበረሰብ ልጠቕሙ ነገራት ብምስራሕ ብጣዕሚ ዓብይ ዝኾነ ኣበርክቶ ልገብር ሰብ እዩ ላበሉ ይወድስዎ እዮም ካብ ጽንሰት እዛ ፊልም ጀሚሩ እዛ መጽሓፍ እዚኣ ኣንቢኡ ምስ ዋርነር ብሮስ ኮይኑ ለቲ መሰላታ ካብ ምግዛእ ጀሚሩ ኣብ ኸይዲ ጽሑፍ ኾነ ኣብ ኸይዲ ቀረጻ ብፕሮዲስ ምግባር እንደገና ኣገልጊሉ እዩ ሊዮናርዶ ዲካፕሪዮ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ተዋሲኡ ብድምሩ ልዕሊ 10 ሚልዮን ዶላር ወሲዱ እዩ ላተባሃለ ይንገረሉ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ብለርዮ ተዋስኦ እንደገና ለኣካደሚ ኣዋርድ ሓዊሱ ብጣዕሚ ብዙሓት ሽልማታት ተሓርዩ ዝነበረ እንትኾን ኣብቲ ዓመት እቲ ግን ለጎልደን ግሎብ ጥራሕ እዩ ብብሉፅ ተዋሳኢ ክወስድ ክኢሉ ሊዮናርዶ ዲካፕሪዮ ምስ ዳይሬክተር እዛ ፊልም ዝኾነ ማርቲን ስኮርሴዚ እዛ ፊልም እዚኣ መበል ሓምሸይቲ ብሓደ ዝሰርሑላ ፊልም እያ خالي أوزا فيلم زيا أبزوحنا كوميدي سرحتي بتعمل مساقط الخون قصة بحريات وكيلو بموسى لفلت أمريكاوي تواسعي جونا هيل أوزا فيلم زيا هم داني أيزوف لبهال محازا جوردان بيلفورت خوينو يواسألنا جونا هيل أوزا فيلم زيا لك سرح بتعمل تحوت لخون قرش للتخفلون تخون $6 راح يكوسد خيلو إذن دقنا مسمع سكورسيزي كسرح ديليت إني يويلو سلا لنا برا دحال كأوزا فيلم زيا بزوح أتاو ترخيوا 50% كوها بكايو توهايلهم توعيلهم سلالنا ورو مستي نا فيلم بروديسر تسمع معهم سلالنا ورو أبزا فيلم زي $6 طرح وسيدو كواسا أخيلو جونا هي الذي بتعم تحوت لخنا قرش تقبل خا تواسي خا لحار كافتر في ذا فيلم زي أنا مكفال لمدي كاليوناردو دي كابريو وسيدو ليوناردو دي كابريو قدميو أب إنسبشن ليفل نا كريستوفر نولان فيلم بتعم جروم لخنا نا كريستوفر نولان إنسبشن ليفل فيلم تواسيو بتعم تحوت لخنا قرش تخافيلو نجرجن دحار بدمر أتا فيلم تياب بتعم عود تسلا لخانات بدمر لعلى $50 مليون كحافز خيلو نيرو يومو لتلمدسو وسيدو يو جونا هيل همو جيرو خالتي أوزا فيلم زيا أسترالياوي تواسعتي بروديسري لخوانت مارغو روبي أوزا فيلم زيا هام ناومي تبهال بعلت جزا جوردان بيلفورت خوينا تواسألنا مارغو روبي أو خلت الشيء 23 مقزازرة أوروباويان أو عالم كابلر كوادك أنستيو تواسعتي إيطالي لعالق قرش الخفلات وهلا بفوربس مسيحي تصحف الله لنا برد سب أنت تخون أبزا فيلم زيا أبزا ذا وولف أوف وول ستريت اتبل فيلميا لو أمريكا خيدا قدميلو أو أستراليا أو نا تلفزيون صراحة تخون أو نا فيلم صراحة لا صراحة دحر المصنحة لو أمريكا خيدا أبزا فيلم زيا بلر إتو تواسعويا اتي فلام لخونا شماك تتكل لقورا ويم بريكا كتركو خيلا إذا فيلم زيا بمارتن سكورسيزي دايركت تغيرا ود نيويورك لخونا مارتن سكورسيزي كافتم أو تاريخ سينما للترأي كافتم بتحم جزوفان لبهالو كافتم عبيت لبهالو دايركترات حدا انتخون أو 10 عن تأسيسات كابل مسؤول هوليوود نويف لبهالو عبيت كابل لبهالو تولدي كافتم جنبار قدم لبهالو دايركترات حدا يو مارتن سكورسيزي لذا فيلم زيا مجمرتا لتي مصحف مسنببه لتا مصحف لا فيلم عم غيار لحجزه ولا كواتس انحه اما اخل اقواريصو خيدو خلتشي عسرتي شاتر ايلاند ليفل أوزا فيلم زيا هم وانا قص بحر خوينو لواسا ليوناردو دي كابريو بوانانت للتواسع لا قرمت لخانت فيلم سريحويو تملسو لوزا فيلم زيا مزيو كسار حقيلو لتينا جوردان قص بحري للعلو تاريخ مجمرتا او خالوت فيلمتاتي اهم جود فيلاس كازينو لا مسلو بتاعم جرومان لخونو فيلمتات سريحو نيرو يمو او خالوت فيلمتاتي للعلو هو تاريخي يلا كحدغو حسيبني رايه دحارجن ازينا جوردان بيلفورت نامن نغار خيلت لسبات أمين خا لتقرشهم وسيد خا نام بللات خيلت تأيو لبالنجر بقربت كريوس لالدالخو إيه لذا فيلم زيا سريحيا إلو يناجر مارتن سكورسيزي إذا فيلم زيا السوق هاو لسرحان فيلمتات إتا للعالة أتاوي لأتوت فيلمية لعلي $400 مليون سلال حفصت قرصاتات إذا فيلم بوانانت أو نيويورك للتخايدو خوينام حال قرصاتات لا أو نيو جيرسي خيدوم قرصات كايدوم يوم دايركتور إذا فيلم لخونا مارتن سكورسيزي ود نيويورك بمخانو دارغا كلهم فيلمتاتو مع بيوم ويم إت تاريخهم أو نيويورك زوريا يومو أو نيويورك أبعلا أو نيويورك بمقراصيو لفلت إذا تاريخ إذا فيلم ندغنا أو وول ستريت لتفصم بمخانو وول ستريت ندغنا أو نيويورك لركب بمخانو بوانانت لتقرص إذا فيلم أو نيويورك كايدو خيلوم يوم إذا فيلم زي مستلغات 569 جزء بعالقه لخونو قالات ويم ناصرف قالات يزربلا እዩ ተባሂላ ኣብ ጊነስ ወርልድ ሪከርድ ብልኾነ መጠን ተመዝጊብላ ነይሩ እዩ ኣብ ውሽጢ 1 ደቂቃ ብንኡሱ 3 ናጽርፍ ቃላት ይርከብዋ እዩ ተባሂላ ሪከርድ ሒዛ ነይራ እያ ድሓር እዚ ሪከርድ እዚ ብኻልኦት ፊልምታት ተሰይሩ እዩ
ማርቲን ስኮርሴዚ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ዋላ እኳ እሱ ካፍቶም ዋና ልበሃሉ ካፍቶም ዓበይቲ ልበሃሉ ፊልም ንጠቐም ዲጂታል ዝኾኑ ካሜራታት ልተሓተ ኳሊቲ እዩ እኒአዎም ኢሎም ካብ ልናገሩ ሰባት ዋላ እኳ ተኾነ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ልቶም ና ጸልማት ቀረጻታት ወይም ልቶም ና ምሸት ቀረጻታት ግን ብዲጂታል ካሜራታት ቀሪጹ እዩ ለዚ ኣመልኪታ እንደገና ዳርጋ ኣብ ኩሎም ፊልምታት ኤዲተር ኮይና ልተገልግል ቴልማ ስኩንሜከር እትበሃል ኤዲተር ማርቲ ድሕሪ ሓዲግናማ ተሰዒርና ማለት እዩ ኢላ ተዛሪባ ነይራ እያ እዛ ፊልም እዚኣ ኣብ 2013 ምስ ተለቐት ብዙሓት ሃየስቲ ብብዙሕ መልክዑ ልቲ ና ፊልም ኳሊቲ ዋላ እኳ ተድነቑ እትተልዕሎ ነገር ግን እትተልዕሎ ነጥቢ ግን ብዋናነት ላብ ሄዶንስቲክ ለምርሐ እዩ ወይም እንደገና ሰባት ክወልዑ ተለው ክሰትዩ ተለው ከመንዝሩ ተለው እዚ ኣብዛ ዓለም ልርከብ ልስጋ ጥራሕ ልጠቅም ነገር ክብሪ እትህብ ዓይነት ፊልም እያ ኢሎም ብተወሰነ መልክዑ ወቂሶምዋ ነይሮም እዮም ካልኦት ሰባት ብኻሊእ መንገዲ ተረዲኦም እንደገና እዛ ፊልም እዚኣ ኣብ ኣሜሪካ ብጣዕሚ ስርዓት ለለዎ ወይም እንደገና ብመንግስቲ ጥብቅ ዝኾነ ቁፅፅር ልግበረሉ ና ኣክስዮን መሸጣ ድሕር ለይሃልዩ ሰባት እንደየናይ ክበላለፅሉ ይኽእሉ እዮም እንደየናይ ና ምትላል ተግባራት ለክስፋሕፋሕ ይኽእል እዩ ትብል ነገር ብደንብ ጌራ እተርእየና ፊልም እያ ኢሎም ኣሞጊሶምዋ እዮም እዛ ፊልም እዚኣ ምስ ተለቐቐት ለ5 ኣካደሚ ኣዋርድ ተሓርያ ልነበረት እንትትኾን ኣብታ ዓመት እሱ ግን ኣይሰዓረቲ እዛ ፊልም ብድምሩ $100 ሚልዮን ወፂዋ ልዕሊ $407 ሚልዮን ኣብ ቦክስ ኦፊስ ክትሓፍስ ኺኢላ እያ ክቡራን ተኸታተልቲ ቲቢኤስ ቴሌቪዥን ልሎም መዓንቲ ልነበረና ብዛዕባ እዛ ዘ ወልፍ ኦፍ ዎል ስትሪት እትብል ብማርቲን ስኮርሴዚ ዳይሬክት ልተገበረት ሊዮናርዶ ዲካፕሪዮ ከም ሓደ ጆርዳን ቤልፈርት ልበሃል ኣብ ኣሜሪካ ለጭበርብር ልነበረ ና ኣክስዮን መሻየጢ ወይም ና ኣክስዮን ደላሊ ኮይኑ ልሰርሐላ ፊልም ልነበረና ምድላው እዚ መስል ነይሩ ኣብ ቀጻሊ ብኻሊእ ፊልም ክንራኸብ ኢና ልሎም መዓንቲ ሓንቲ ደርፊ ኣንግድናኩም ክንሰናበት ኢና ሰላም